السلام عليكم جميعا. أتعرفون من أنا؟ أنا أحمد صابوني، شاب في 24 من عمره. أنا إنسان صريح جدا، وأقول للأعور كما تقول العبارة الشهيرة، أقول للأعور أنت أعور بعينك، ولا يهمني إن غضب أو رضي. كلمة الحق لا تغضب. نعم، ومن قال أن كلمة الحق لا تغضب؟ لا تغضب وتشعر بالقهر أيضا، بل وتكون منفرة حينما تكون مغلفة بالكلام الجارح. هذه الكلمة التي ربما نستهين بها في كثير من الأحوال، قد قال فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما سأله أحد الصحابة: وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به يا رسول الله؟ فرد عليه المصطفى قائلا: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس يوم القيامة على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم؟ هذه الكلمة التي عندما تراني والدتي الحبيبة أتكلم بغضب فتقول لي: يا أحمد اهدى، لأنه كلمة بتحنن، كلمة بتجنن. في سن 12 بدأت آثار السنة تظهر على جسدي، وبدأ معها من حولي يتكلمون معي في الأمر، فمنهم من يقول: يا رجل ما شايف حالك قديش فالش؟ يا رجل ما عاد ينشال الأكل من إيدك؟ ومنهم من يكلم والديه فيقول لهما: يا ما شايفين ابنك عند محلات الأكل؟ ومنهم من يمزح معي فيقول لي: صابوني سموني، صابوني وصابوني، وكلمات مهينة. فعندما كنت أستمع لهم كنت أصغي لهم بل وأضحك لمزاحهم، ولكن عندما كنت أتركهم وأعود للمنزل كنت أفتح باب البراد وآكل بقهر، وأنا أذكر كلامهم المهين ذاك، وأقول في نفسي: ما حدا له علاقة فيني، أنا ما عم أعمل شيء غلط، حسابي بيني وبين ربي. مضت الأيام إلى أن وصل وزني إلى 124 كيلو. دخلت بمرحلة مرهقة جسديا ونفسيا. بكل زيارة رسمية بدي أقعد ألبس ثياب: يا رب دخيلك، بدي ضبط بنطلوني، شو كل شوي ظهري بده يبين. كلما أردت المشي إلى مسافة طويلة، أو إذا بدي أطلع على الدرج بدي أقعد والقط أنفاسي. إذا خرجت إلى الشارع أو إلى الجامع أو إلى المقهى أو إلى أي مكان عام أشعر بأن الجميع ينظر إلي بنظرات استهزاء، حتى الذي يجلس بعيدا وربما يضحك في غير موضوع أحسب أنه يضحك على حال تلك. إلى أن جاء ذلك اليوم الذي كلمني فيه أحد الأحباب في الموضوع، فقال لي: يا أحمد، إذا أردت أن تنحف يجب أن يكون لديك إرادة. بدأت هذه الكلمة تحدث أثرا في داخلي، إلى أن وصلت إلى مرحلة استجمعت فيها إرادتي، وأخذت عهدا على نفسي بالدخول بحمية قاسية أنقطع فيها عن الطعام بشكل شبه تام، واتبعت المقولة المعروفة: اعتزل ما يؤذيك. فقررت اعتزال جميع علاقاتي، أصدقائي، أقاربي، أحبابي، أيا يكن. بقيت في المنزل لمدة شهر كامل، ولم أكن أخرج إلا للحالات الطارئة. وكان ما يساعدني على استمراري في حميتي رؤية وزني الذي أخسر عندما أقف على الميزان، وكلام والدي معي: الله يثبتك يا أحمد، أنت أدى، كفي، أنت عندك إرادة. مضى الشهر وخسرت مع مضيه وزنا مقداره 20 كيلو. عندها قررت كسر عزلتي ووعدت أصدقائي، فعندما شاهدوني: أحمد يا رجل شو عامل بحالك؟ فإذا الذي كان يستهزئ بحالي بالأمس أصبح يقول لي: يا رجل بحياة ربك قلنا شلون حفت؟ كفي، لا توقف،
وصلت لوزن منيح كفي ووصل للوزن اللي بدك إياه. بالفعل قررت الاستمرار على حميتي، واستمرت حميتي لمدة 7 أشهر. خسرت خلالها ما يقارب 60 كيلو. مضت الأيام وأصبح أحمد المعروف لدى البعض اليوم اسم صانع المحتوى، فلوجر، أيا يكن. عندها بدأت بالتعرف على ما كان يؤثر في وفي الكثير من الناس، ألا وهي الكلمة التي عندما كانت جارحة ومهينة زادت علي ظلمتي، وعندما أصبحت كلمة طيبة أرشدتني إلى الصواب. وهذا ما يحدث مع الكثير من الناس اليوم، الذين تراهم يصرون على أفعالهم، تراهم لا يتقبلون نصحاً، منعزلين منطوين، ويقولون كما كنت أقول: يا أخي ما حدا له علاقة فيني، حسابه بينه وبين ربي. وهم في الحقيقة نعم تعرضوا لكلمة جارحة، ولكن تعرضوا لكلمة حق، ولكنها كانت مغلفة بكلمة جارحة. وهذا ما نراه في أبسط الأمثلة في حياتنا. فحتى الأهل مع أطفالهم في المنزل، يعني الطفل يحب يستكشف، فربما يعني كمثال طفل عم يلعب بالمحارم وعم يشلفون، تلاقي الأب إجا لعنده: هي شو أنت أهبل شيء؟ وتراه يوبخه توبيخا شديدا، فترى الطفل يرتعب ويرتعد حينها، ولكن بعد ساعات قليلة يعاود الطفل نفس الفعل، ولكن مع حركة استفزازية، وهي النظر إلى ردة فعل والده. لماذا فعل الطفل ذلك؟ أم لماذا عاود أو أصر هؤلاء الناس على فعلهم؟ أم لماذا عدت إلى المنزل وأكلت بقهر؟ لأنه لا أحد يحب أسلوب التهديد، لا أحد يحب أسلوب الإهانة، عزة نفسه لا تسمح له. ولو كان الأب قد جاء لولده وقال له: يا ولدي، هذه لا تستخدم للعب، حتى إن كان الطفل لا يفهم. الطفل بيلقط من أهله حتى وإن ما حكوا، وعلمه أن هذه المحارم تستخدم لأغراض التنظيف، لفهم الطفل أن لهذا الشيء الذي يلعب به ويعبث به قيمة. اختياركم لكلماتكم هو ما سيحدد إن كان هذا الشخص سيقبل رسالتكم أو يرفضها تماماً. كلمة طيبة، يقول أحدهم: يا رجل الكلمة الطيبة هاي نوع من أنواع المجاملة والنفاق، وإذا أردت أن تعرف شخصاً عظيم فعله يجب أن تتكلم معه بحدة وقساوة. وهذا الكلام غير صحيح. فعندما دخل رجل إلى ملك من الملوك وقال له: يا ظالم، يا فاجر، فرد عليه الملك وقال: اصمت يا هذا، اصمت، فقد جاء من هو أفضل منك إلى من هو أسوأ مني. فقد بعث الله موسى وهارون إلى فرعون، ومع ذلك قال الله لهما: فقولا له قولا لينا. هذا الذي قال: أنا ربكم الأعلى. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. كل قسوة تحتاج إلى لين، فحتى الحجرة الصماء تقسمها مع الزمن قطرة مطر تهطل عليها، وكل قلب قاس يحتاج إلى كلمة لينة تكسر قساوته تلك. ولا تحسب أبداً أنك إذا تكلمت مع هذا الشخص بكلمة طيبة ولينة أنه سيستجيب لك من فوره ويغير حاله. لا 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 أبداً. بعض الكلمات كالبذرة التي تزرعها في الأرض، تحتاج لزمن كي يظهر أثرها بين الناس أو في قلب من تحدثت معه. فعندما كان هذا الطفل عائداً من مدرسته، وكان هذا الطفل يعاني من ضعف في النطق وضعف في السمع، وكان يحمل رسالة من معلمه مفادها بالحرف: ابنكم يعاني من التخلف العقلي، لا ترسلوه إلى المدرسة مجدداً. فعندما دخل إلى أبويه أعطى رسالة لوالدته، فعندما فتحت الرسالة قرأتها بشكل مغاير تماماً، فقالت: ابنك عبقري، ولكن هذه المدرسة متواضعة جداً بالنسبة له، وليس لدينا معلمون جيدون لتعليمه. من فضلك علميه في المنزل. مضى الزمن
وأصبح هذا الطفل أول من اخترع لنا المصباح في العالم، توماس ألفا أديسون. بعض الكلمات التي نتوقع أن لا تحدث تأثيراً تفعل أشياء لم نكن نتوقعها. منذ أيام دخل تاجر ميسور الحال إلى المشفى. الحالة احتشاء في العضلة القلبية. السبب مجلس كان يستمع فيه لمن يقول: يا أخي البلد ما عاد نعاش فيها، الوضع ما عاد نطاق، تجارتنا عم تهوي، كل مال الليرة عم تهوي، الوضع ما عاد محتمل. ورجل آخر فقير أحواله متعسرة، ولكن دخل إلى منزله بكامل صحته وعافيته بعد مجلس استمع فيه لمن يقول: هذا الحال ما بدوم، الفرج جاي، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب، إن مع العسر يسرا. كلمة واحدة يا سادتي يمكن أن تنقذ حياة، يمكن أن تعيد إحياء أمة. أليس هذا ما نريده جميعا؟ ألم نأتي إلى هذه القاعة اليوم كي نستمع إلى كلمات تلهمنا؟ هل يمكن أن أسأل سؤالا أخيرا؟ عندما تقف أمام من تحبها أو أمام من تحبينه وتستمع لها وهي تقول، أو تستمعين له وهو يقول: أنا بحبك، بماذا تشعر؟ تشعر بأن قلبك ينتفض، روحك ترقص، تتلعثم، لا تستطيع أن ترد. فإذا كانت كلمة أصابتك بشعور لا تستطيع أن تصفه، فما بالك بأثر الكلمة التي تقولها في قلوب الناس؟ سيداتي سادتي، كل كلمة نقولها وسنقولها سيعود أثرها علينا، فكما ندين ندان وكما نعين نعان. والله تعالى قال: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ وكما تقول والدتي الحنونة، أقبل كلمة بتحنن وكلمة بتجنن. السلام عليكم ورحمة الله.